رسومات صغيرة من الذاكرة وأرجوحة بين نخل العراق القمر. أشتهي صغري لأنام بها أرضعتني النجوم ودجلة تجري كطعم النساء. أبوح يدي عندهن وأذرف ريقي بإحدى السرر. أبث اشتهائي شباكا مقطعة لا تصيد لأني متهم بالنهر. أرجحتني على الكون أمي كحلم النوارس فالتبس الله عندي بكل البشر. وأرجوحة بين نخل العراق القمر. أشتهي صغري لأنام بها أرضعتني النجوم ودجلة تجري كطعم النساء. أبوح يدي عندهن وأذرف ريقي بإحدى السرر. أبث اشتهائي شباكا مقطعة لا تصيد لأني متهم بالنهر. أرجحتني على الكون أمي كحلم النوارس فالتبس الله عندي بكل البشر. أي شيء أحب إلى الله ممن قد اصطاد بحرا وأرجعه للبحر. الظلمات الجليلة للصبايا روينا الجرار بدجلة أشياء لا ترتوي مثل طعم الغسق. مثل طعم الغسق زهرة جامعت نفسها بانتصاب العبق. ربما استغفرت لي رعونة غطس الطفولي أظهر من تحت أثوابهن. أرى قبة الكون مقلوبة فاح منها الشبق. ما ألذ الشمول وقد فلق الفجر رب الفلق. آه لو أنني أبدا تحت تلك الخيام الصغيرة فوق المياه يرجرجني رجهن ويبعث في أنيس القلق. عالم أخذته المياه وما عاد يمكن إرجاعه. كلما جنني الليل تأتي زوارق من ورق مثقلات بدمعي. أشد زوارق هذا الوجود مقاومة زورق من ورق. حفظ الله تلك الزوارق تحمل كل متاع طفولتنا ودما من بقايا المتاع نضاجعها دون إثم. وحتى إذا ما غرقنا فمن قدرة العشق يطفو الغرق. كيف لا يولد الناس في الرافدين سكارى وكل الذي في العراق يقطر منه العرق. للصبايا روينا الجرار بدجلة أشياء لا ترتوي مثل طعم الغسق. زهرة جامعت نفسها بانتصاب العبق. ربما استغفرت لي رعونة غطس الطفولي أظهر من تحت أثوابهن. أرى قبة الكون مقلوبة فاض عنها الشبق. ما لذ الشمول وقد فلق الفجر رب الفلق. آه لو أنني تحت تلك الخيام الصغيرة فوق المياه يرجرجني رجهن ويبعث في أنيس القلق. عالم أخذته المياه وما عاد يمكن إرجاعه. كلما جنني الليل تأتي زوارق ورق مثقلات بدمعي. أشد زوارق هذا الوجود مقاومة زورق من ورق.
حفظ الله تلك الزوارق تحمل كل متاع طفولة، كل متاع طفولتنا، ودما من بقايا المتاع نضاجعها دون إثم، وحتى إذا ما غرقنا فمن قدرة العشق يطفو الغرق. كيف لا يولد الناس في الرافدين سكارى، وكل الذي في العراق يقطر منه العراق. مجاملة. هكذا بعد عام كل شيء تغير، حتى الهواء اعتراه الفتور. نعيد الكراسي الصغيرة للشرفات، نرمم ما خربته الشتاءات فينا، وما خربشته على الدرجات طيور الهوى ونفيث الغمام. ونمد يدينا محنطتين، نحدق في بعضنا ميتين، نكاد نقول ولكن يموت على شفتينا الكلام. مات شيء ونخجل من نفسنا أن تركناه دون اهتمام يموت. وأجبنت مثلك أغمض عينيه، ظل يحدق مات ولكنه لا ينام، جسدي قدح فارغ رهن ما تشتهينا، ولكنه فارغ فارغ في الظلام. في أمسية في هولندا، في الصف الأمامي، أنا نادر ما أنتبه يعني للجمهور بأثناء الإلقاء، بالصف الأمامي انتبهت لعين هي مشدودة يعني بشكل تخليني أنجذب لها، أنجرئ لها. رجل على كرسي متحرك بسبب إصابات في العظام طويلة عريضة، وعيون صغيرة بس تتفرس بيك بقوة. طلعت بالرجل ورجعت السنوات للماضي، ذكرت شوي شوي، ذكرت طبعا بصعوبة. كان توفيق العبايشي، توفيق العبايشي مناضل عريق، أوذي بإيذاءات فظيعة، قسم منها عظامه وإلى آخره. فقطعت الأمسية وحييت الرجل، بعد أشهر توفي. القصيدة لتوفيق العبايشي: هذا الهادئ كالصمت بقية زلزال، أي هموم في عينيه الواجعتين، يحدق في الزمن المكتظ بأشباه رجال. أية أنقاض من تاريخ بلادي في هذا الرجل الكرسي الهادي، أية أهوال. لا تبخس هذه الأنقاض، فتحت الأنقاض بقايا قبطان عصفت بسفينته الدنيا، هو ذا يبحر في لوح منها تابوتا في الغربة، عاش قتالا ويموت قتال. جعل الدفة جزءا من دورته الدموية، لم يعرف أن هنالك مرساة أو راحة بال، ثم حمولة عشق أقسم بالمجهولات جميعا يوصلها. يا توفيق، وأنت أمام المجهول الأعظم، والأمواج جبال مظلمة، ويرين الصمت بقبرك. لا أحسب ما دام عراقك ما بين يدي غلمان مباغي الغرب، سترقد في القبر براحة بال. هو ذا محني الظهر بسترته القهوائية جدا، يهمس من غير إرادته بغداد، يلقنها للغربة كي تفقد غربتها، ويخاف عقوق الأجيال.
وأنا أيضا يا توفيق أخاف عقوق الأجيال. وأنا أيضا يا توفيق أخاف عقوق الأجيال، ويشيح وإن لم يبق به عظم لا يؤلمه، يتعفف أن يلمح ذلا يلحق ألواح سفينته. كان يحب حطام سفينته أيضا، ويرى فيها تاريخ نضال. توفيق رفيق العمر، أرح موتك، إنا نجمع أوصال جميع سفين الحرب، وقد يأخذ ذلك وقتا. نتربص بالأقدار، وإن جرحى من كل جهات الأرض، فما دامت هذه الأرض هنالك أبدال. كنت شديد اللهفة أن تدفن في الصلصال الأحمر للنهرين. بأي الصلصال أخي توفيق دفنت؟ سيأخذ من لون عقيدتك الصلصال. كنت شديد اللهفة أن تدفن في الصلصال الأحمر للنهرين. بأي الصلصال أخي توفيق دفنت؟ سيأخذ من لون عقيدتك الصلصال. أشهد أنك كنت سفينة حرب، أشهد أنك كنت رجال. بين قاطرة اللعب وتذكرة الشيخوخة يأخذني زمن اللعب وضوضاء الأمس. أحدق من خلف زجاج الشارع باللعب الخرساء ويشتد فضولي. يأخذني زمن اللعب وضوضاء الأمس، أحدق من خلف زجاج الشارع باللعب الخرساء واشتد فضولي. أسمع قاطرة ستغادر أيام طفولتنا، ركب الأمس جميعا، وأنا وخطني الشيب وواربت ذهولي. جئت أودع أطفال الأمس، حملت عرائسهم في عربات اللعب، وضعت حقائبهم، أعطوني كل عناوين مخابئهم، كانوا كرماء. لم تتحرك قاطرة اللعب، وظلوا فوق مقاعدهم حتى الآن، وما زلت كما بالأمس ألوح. ثم وداع كالموت، وثم رحيل أكثر من أي بكاء. أيام طفولتنا كانت تغمض عينيها وتراقبنا، إن نحن كبرنا ستحاسبنا ذات مساء. بعد سنين كبر اللعب، وجئت لأقطع تذكرة، تلويحات أياديهم ما زالت تتراقص تدعوني لقطار الأمس. ولكني كنت كبرت ولا تتحمل قاطرة اللعب حقيبة أخطاء. قاطرتي كانت تذهب للبصرة، تحمل حزني، تحمل مخلوقات ما عرفت قط طفولتها. يغترب الناس إذا كبروا، يغترب الناس إذا ذهبوا للبصرة أو عادوا. ذهب الزمن الطفل بعيدا، أخذ الناس وأبقى الأشياء وأشياء الأشياء. شاهدني الأطفال بقاطرة ليست من زمن اللعب، أشاحوا، لوحت فلم يرني أحد. وقف العمر بهم في تلك السن صغارا، وأنا رغم المعطف والصوف وربعيات الخمر شتاء. أطفالا كانوا منذ البدء وما زالوا، وأنا منذ البدء أنوء بحمل حقائب لا أعرف ماذا فيها، من صاحبها، لا أسماء عليها، أو كل الأسماء كأني كل الأسماء.
في الحانة القديمة. المشرب ليس بعيداً. ما جدوى باكرة. أنت كما الإسفنجة تمتص الحانات ولا تسكر. المشرب ليس بعيداً. ما جدوى ذاكرة. أنت كما الإسفنجة تمتص الحانات ولا تسكر. تحزنك التركات بكاسات الليل. ترى غلب النوم على العشق، أم الشرب على الخمر تغير، أم بضعة منحطين اجتمعوا كلقاءات القمة واختصروا المحضر. تتلمس أقرب كرسي نخرته الأيام، تعيد خطوط امرأة تركته لتبحث عن دفء. لو كنت وإن نخرتك السنوات لأدفأت يديها الباردتين. سيدتي أيقتلك البرد؟ أنا يقتلني نصف الدفء ونصف الموقف أكثر. وتقرب عود الكبريت لضكة نهديها. خلف زجاج الحانة أست ذو أستين يراقبنا. دسي في جيبي شيئا للدفء نثير شهيته وشهيتنا نخب الشيء. سيكتب فينا ملزمة لا يكفي احتضنيني. ابن القحبة سوف أكتبه الليلة دفتر. نخبك سيدتي ما بعت سوى اللحم الفاني. فالبعض يبيع اليابس والأخضر ويدافع عن كل قضايا الكون ويهرب من وجه قضيته. سأبول عليه وأسكر ثم أبول عليه وأسكر ثم نخبك سيدتي ما بعت سوى اللحم الفاني. فالبعض يبيع اليابس والأخضر ويدافع عن كل قضايا الكون ويهرب من وجه قضيته. سأبول عليه وأسكر ثم أبول عليه وأسكر ثم تبولين عليه ونسكر. ما عذر زنا الملح؟ ما عذر زنا الملح؟ عذر السكر أن السكر سكر. مفهوم مما باللحم زنا اللحم، فكيف زنا الروح يبرر؟ المشرب غص بجيل لا تعرفه، ضجات لغات لا تعرفها، وامرأتين تحكان قميصا أسود عن سيدة أخرى لا تعرفها. والكل يحدق فيك كأنك من أهل الكهف، ويضحك من تقطيبة عمرك غر ما خطت بعد شواربه. تتفحص وجهك أزار قميصك سحاب السروال، لعل الغر يراقب أوضح ما في الكون وأخطر. تطبق جفنيك يراقب أوضح ما في الكون وأخطر. تطبق جفنيك على وجع تتذكر أخلاق الخمرة بالأمس. لقد كان الصحو من الخمرة منكر. تتذكر أخلاق الخمرة بالأمس. لقد كان الصحو من الخمرة منكر. كان زمان تهمد في زاوية عشعش فيها الإهمال، ولا تهتم بأمرك إلا الخمرة تدفئ ساقيك الباردتين، وتنعش شمك لامرأة أقصى الحانة،
من شق الثوب على هذب منها وتحس وراء الثوب فحيحا يأخذ سحابك بالهذيان. تجهل أن تتذكر أين تعرفت بأول نهدين أبيين، وفقهك الخمر فصرت تؤلف في فقه النهد، وليس يشق لفتواك عنان. تتمنى واحدة تأخذ رأسك مما صار يطن ويصفر، وانحنت المرأة ترأب شق الثوب فندب نفسج ما بين النهدين، وآخر ما اجتهد التفاح وصاح الرمان. وتحدق في أرجاء الحانة كل قنان العمر لقد فرغت، وتحدق في أرجاء الحانة كل قنان العمر لقد فرغت، والنادل أطفأ عدة مرات لتغادره. هذه الكأس وأترك حانتك المسحورة يا نادل، لا تغضب فالعاشق نسوان، املأها حتى تتفايض فوق الخشب البني. فما أدراك لماذا اللوحة هذه للخمر وتلك لصنع النعش وأخرى للإعلان. املأ علنا مولاي، فما أخرج من حانتك الكبرى إلا منطفئا سكران. أصغر شيء في قلبك يسكرني مولاي، فكيف الإنسان. سبحانك، كل الأشياء رضيت سوى الذل، وأن يوضع قلبي في قفص في بيت السلطان. ورضيت نصيبي في الدنيا كنصيب الطير، ولكن سبحانك حتى الطير لها أوطان وتعود إليها. سبحانك، كل الأشياء رضيت سوى الذل، ويوضع قلبي في قفص في بيت السلطان. ورضيت نصيبي في الدنيا كنصيب الطير، لكن سبحانك حتى الطير لها أوطان وتعود إليها. وأنا ما زلت أطير، فهذا الوطن الممتد من البحر إلى البحر سجون متلاصقة، سجان يمسك سجان. الفراشة بعيدا عن الزهر، هذه الفراشة تمضي تشق عباب الغياب. بعيدا عن النار هذا الشراع السماوي، والشرفات تبث دخان حكاياتها في الضباب. ونافورة في الحديقة تنظو ثياب احتفاءاتها بابتهاج، وتسحب منها الفراشة خيطا من الماء ترفو به ما تمزق في صمتها من ثياب. أتقبع في البيت والكون يرسم هذا الشمول؟ أتقبع في البيت والكون يرسم هذا الشمول؟ ويأتي صغار ويمضون في كرة قد غدت من ضجيج الكرات، واستقرت على شجر الدلب ذاكرة للطفولة، واشتجر اللاعبون الصغار وطاروا إلى أهلهم، وطاروا إلى صمتهم قبرات. وحاول طفل يجيء من الأمس ألا تضيع طفولته في الطريق، تسلق ذاكرة الدلب ظل هنالك يبحث عن كرة الأمس، لكنها كرة عمرها الآن 65 عاما، ويومان من أجمل الذكريات. وتوجه ملك الورق الدلب دون حذاء، وقد شف سرواله الملكي المثقب عما أتت منه كل الحياة. وقال لجدته: أين يقضي الصغار حوائجهم؟ نظرت من نعاس بعيد وقالت هواء بكل اللغات:
وشاهد في شرفة طفلة فاشتهى صوتها. كان في أذنه شهوة للنظر. كان منذ طفولته يرسم الكلمات ويتركها في المطر، ثم يأتي صباحا ويزعم قد نبتت. ربما نبتت، ربما كانت الكلمات أصول الشجر. ربما كانت الكلمات أصول الشجر. واستضاف المجرة يوما بكراسة الرسم ثم محاها. وما كان قط يبالغ حين روى أن يسراه قد ركلت كرة ذات يوم فكان القمر. واستضاف المجرة يوما بكراسة الرسم ثم محاها. وما كان قط يبالغ حين روى أن يسراه قد ركلت كرة ذات يوم فكان القمر. وتعلم منذئذ أن يوسع من قلبه رغم ضيق المساحة بيتا لكل البشر. في الوقوف بين السماوات ورأس الإمام الحسين، فضة من صلاة تعم الدخول، فضة من صلاة تعم الدخول، والحمائم أسراب نور تلوذ بريحانة أترعتها ينابيع مكة أعذب ما تستطيع. ولست أبالغ أنك وحي تأخر بعد الرسول. فضة من صلاة تعم الدخول، والحمائم أسراب نور تلوذ بريحانة أترعتها ينابيع مكة أعذب ما تستطيع. ولست أبالغ أنك وحي تأخر بعد الرسول. ومن المسك أجنحة وفضاء كأني أعلو، ويجذبني أن ترابك هيهات يعلى عليه. وبعض التراب سماء تنير العقول. ليس ذا ذهبا ما أقبله، بل حيث قبل جدك من وجنتيك وفاض حليب البتول. لم يزل همما للقتال ترابك. ها اسمع هول السيوف ووهج ظماك ينير الضريح، ويوشك قفل ضريحك أن يتبلج عنك. أراك بكل المرايا على صهوة من ضياء وتخرج منها، فأذهل أنك أكثر منا حياة. ألست الحسين بن فاطمة وعلي لماذا الذهول؟ قد تعلمت منك ثباتي وقوة حزني وحيدا، فكم كنت يوم الطفوف وحيدا ولم يكن أشمخ منك وأنت تدوس عليك الخيول. ولم يكن أشمخ منك وأنت تدوس عليك الخيول. من بعيد رأيت ورأسك كان يحز حريق الخيام، على النار أسبلت جفنيك حلما. بكى الله فيك بصمت وتم الكتاب، فدمعك كان ختام النزول. ختام النزول. مذ أبيت يبايعك الدهر، وارتاب في نفسه الموت مما يراك بكل شهيد. فأين ترى جنة لتوازن هذا مقامك؟ هل كنت تسعى إليها حثيث الخطى، أم ترى جنة الله كانت تريد إليك الوصول؟ واقف
وشجوني ببابك ما شاذ لي جنة الخلد أو أستجير من النار، لكنني فاض قلبي بصوتك تستمطر الله قطرة ماء تطيل وقوفك ضد يزيد إلى الآن. لله مما بتاريخنا من مغول، ومما به من ذرى لا تطال عنها انحدار السيول. إننا في زمان يزيد كثير الفروع، وفي كل فرع لنا كربلاء، وكشف 21 عمرو بن عاص ونصف، نعم ثم نصف، يفتش روث بني قينقاع ويرضى قراد الحلول إذا كان يرضاه يوما قراد الحلول. هرم العهر، من سوف يطعمه للكلاب؟ وأحسب أن الكلاب تقيء لفرط نجاسته، لا تخون الكلاب ولا تتباهى بفرط خصاها. لعنت زمانا خص العقل فيه يقود فحول العقول. لدى الراس منك إمام الشهادة عهد على كل على عاشقي كبرياء السماوات في ناظريك. نقاومه، نعرف أن القتال مرير وأن التوازن صعب وأن حكوماتنا في ركاب العدو وأن ضعاف النفوس انتموا للذئاب وعات الذئاب من الطائفية تفتك في الناس. ما أنت طائفة، إنما أمة للنهوض تواجه ما سوف يأتي إذ الشر يعلن دولته بالطبول. لست أبكي، أنا لست أبكي، فإنك تأبى بكاء الرجال، ولكنها ذرفتني أمام الضريح عيوني. يطاف برأسك فوق الرماح ورأس فلسطين أيضا يطاف به في بلاد العروبة. يا للمروءة والعبقرية بالجبن. أما العراق فينسى لأن ضريحك عاصمة الله فيه، وجود بنيه أقل من الجود بالروح جود خجول. وطني رغم كل الرزايا يسل على الموت كل صباح ويغمد في الحزن كل مساء، وينهض ثانية والصباحات بين يديه بطاقات عرس، وتبقى الثريا معلقة فوقه أسوة بالثريات فوق ضريحك. يا رب نور بتلك الثريات وجهي، وبالطلع والرفقة الثابتين على الدرب عرضا وطول. أنت يا رب تغفر للكفر إن كان حرا أبيا، وهيهات تغفر للمؤمنين العبيد. وذلك فهمي وأنت ضماني على ما أقول. ها أنا عرضة للسهام التحاقا بموقفك الفذ يوم ترجلت بين الرماح، وأنت الذي بيديك عنان خيول الزمان، فما وقفة العز يوم ولكن زمان. وهذا العراق وقد رجلته جيوش الحصار وحيدا يصول، كأن العروبة ليس ترى كيف يحتز رأس العراق وكيف تقطع أوصاله، ويطوف يزيد به في البلاد وواهن من الانكسار المرير بعين الرجال. يمدون أيديهم لزمان لكم أكرموه، ولم ألق مثل العراق كريما خجول. البكاء بصمت. أمس وقفت على بردى، بعد قليل تصبح أيامي في الشام 30 مدى. أوراق مزقها العشاق على الماء وراحوا دون صدى. لم يعد النار صديقي
لم تعد الكلمات صغيرة، لم يبق على بردة من أمس حجر. أغلقنا رغبات الشباك برقة قلب، ونسينا الصبح بدون مطر. مرة عشيقان وذاق ما أمس فمناه، أشار لسكوتي علبة صمت. لم يبق لها وطر، أي وطر، حدقت بهم وسكت المطر. في اليأس هناك على بردة مصطبة، واثنان كأنهما نسخة حزن منا. شيء لم يتغير في الشام، شيء وتمر الأيام، شيء لم يتغير في الشام عشقي، شيء وتمر الأيام عشقي، شيء ويرن الهاتف منذ 30 يرن، لكن من كثرة ما استعمله العشق محى الأرقام. وأدرت الأرقام الممسوحة عدة مرات، ظل الصمت يكرر: كانوا بالأمس هنا، ما تركوا شيئا يذكر غير النوم. دع الأشياء تنم، من طبع الأشياء تنام. أمس ألوف الناس على بردة، رغم ألوف النسيان ظمئت أراهم. أتذكر أرقام الأمس، أدرت الصفر، أجاب المقسم، عشقك كان 3 أصفار. حدقت من الهاتف بالمقسم، لم يكن مقسم تلك الأيام. وتساءل طفل مر بصمتي: هل بغداد على بردة أو مأت بقلبي؟ وعلى دجلة أيضا تقع الشام. واه الراه، واه مع الندبة، والهراه والهر. الريح تزمجر، قطة عشق في الشارع تنتظر الليل، تكشف عن فخذ وتغطي، ستر الله علينا وعلى القطة بالذيل. الريح تزمجر، قطة عشق في الشارع تنتظر الليل، تكشف عن فخذ وتغطي، ستر الله علينا وعلى القطة بالذيل. تستدعى للمخبر، ينكحها القسم المختص بتثوير الوضع العربي. ثمة قسم للنكح الوطني، وآخر للإقصاء. وشاهدت القطة من زنزانتها رجلا ينفخ، فوق القنينة مكتوب: غاز الدولة. والولت المسكينة في جزع: وطني حبيبي، وطني الوطن. فقدت سن العقل من الضرب، وقيل لها أن المنفوخ يقول: انتخب المأمور، وأما الناس فلم ينتخبوا. كيف انتخب المأمور؟ هنا العجب. دون في المحضر، لم يعترف المنفوخ، وأرسل للطب العدلي يشرح كيف وقد خرج الغاز الفاخر من أذنيه، ازداد سكوتا. دون في المحضر أيضا أن القطة قد بقيت صامدة 2 يوم وإن قطع الذنب. سعل المأمور ولكن لم يسعل من فمه. طارت أوراق التحقيق وكان الجلاد له شنب، طار الشنب. أي سؤال هذا؟ ماذا أكل المأمور؟ وماذا رتبته؟ ما دام العسكر في السلطة فالضرطات لها رتب. Thank you.
بعض المنهارين اعترفوا أن القطة بالأصل بلا ذنب. ذنب ذنب قطط سود ولها ذنب انتخب المأمور وأما الناس فلم ينتخبوا. شرب الناس الماء وما كان هنالك ماء لكن شربوا. زمن عجب في تلك الليلة من شهر شباط القارس عطر إبطيه الجلاد تأنق في كل ملابسه التحتانية زجج حاجبه الحيواني ونام بزوجته عبثا حاول لا يمكن إطلاقا ظل الشيء كما ذنب القطة ينسحب. حاول أن يبتل شاربه بلعاب وبدون لعاب لا يمكن لا ينتصب. العالم ينقلب جرب ميمنة حارب ميسرة عنتر عنترة مزق هيهاتا فما بالشارب بل بالروح العطب. عجب عجب ينتصب المأمور وأما شاربه المسكين فلا ينتصب. شاهد في الحلم ذيولا وأفاعا ميتة وحمارا يقصى أن أنينا يقطع أنياط القلب. لعل القطة يا جلاد هي السبب. هب نسيم الصبح رخيا هب نسيم الصبح كسولا لم يك في الشارع إلا حاوية للزبل وهر محترم. لاحظ أن القطة تخرج من باب المخفر في خفر ترك الإفطار الفخم وعدل جلسته أرسل كل خيوط شواربه تستطلع أحداث الساعة. حاول أن يتسلق حاوية الزبل ولكن خانته الركب. أغلق إحدى عينيه وحدق بالأخرى ثانية. لا يمكن لا يمكن هذا لا يمكن. ليس لها ذنب يستر ما حرمه الله. دنا حذرا جدا قال ميو سيدتي. نظرت للأرض بصمت نغم بالأنف ميو ميو سيدتي ذنبي يا شيخ. ميو لله ميو لله له الشكر له الحمد سلامة رأسك والذنب المقطوع بجنات الخلد سيحتسب. من جهة المقبر جاء بكاء رسمي شنبي. تلك علامات الساعة سيدتي ذلك ما قالته الكتب. ورأى الجلاد يسير حزينا أطلق لحيته لم يرفع عينيه عن الأرض وفي مشيته عطب. سار القط أمام الجلاد بزهو أبرز أشياء فحولته. لا ينقصه الآن سوى السيجار الكوبي وبعض الكذب وبعض التنظير الثوري ومثل زعيم الجبهة يبدو أو يقترب. زار القط بوجه الجلاد ميم. ركب الجلاد الخبل سحب السروال ولكن السروال به خجل. أطلق بضع عيارات قتل الهر عليه الرحمة. والصحف الرسمية قالت وافاه الأجل. وتوقف هر لم تبق له الأيام الصعبة سنا واحدة قرأ النعوة المغفور له. سيارة شحن دهسته أمام المخفر في ريعان صباه. صاحت قطط الحارة وهراه وناحت واحدة لم يسمح أن نأخذ جثته. سيقام عزاء في حاوية الزبل يرحمه الله. مرثيتان لعشق واحد. المرثية الأولى لعباس موسوي أمين عام حزب الله اللي استشهد هو طفل تزوجته في سيارة بصاروخ صهيوني. والمرثية الثانية للشهيد حسين الرضي قائد الحزب الشيوعي العراقي.
استشهد بعد أن سملت عيناه بسفودين، سيخين خلوه بعينه. المرثية الأولى: محفة راحات تموج بنعشه، محفة راحات تموج بنعشه، كأن سماوات إلى الله ترفع. حشود صلاة للجهاد يأمها علي إلى أحتافها تتدافع. وتأبى يسير النعش فيك مكبرا لغير جنوب أنت منه المواجع. دماؤك ما زال الحسين مقاتلا، ولحمك ما زالت تذود الأصابع، وجبهتك الزهراء ترسم في الثرى فلسطين للأجيال ما أنت راكع. فإن قمت قامت للصلاة مآذن أهلتها مما تذوب خواشع. ولولا بأن الحق وقفة صابر، سجودك في عشق وقوف يقارع. وأسمع عبر الدهر فيك وأجتهد، وتلك لمنها تستمد المراجع. وإن اجتهادي كاجتهادك إنما أرى الله فينا والغرام مواقع. المرثية الثانية: لحظة أن شملوا عينيك الوادعتين، امتد النفق المظلم في المستقبل وارتعش الموت. قال رفاقك: لم تتوجع إلا رشفة صبر. لم تتوجع إلا رشفة صبر. أدرت عماك المبصر للشعب، وأعطيت بيان الأيام وتقويمك، فاجتمع الوقت. قال الشاهد: كنت كطفل يبحث عن شيء، وضحكت لمجهول أرحبهم. وصعدت ولم تهوي، فقبل وجهك فقبل جبهتك النجف الأشرف، وارتفع البيت. آنئذ صمتك كان سقوطهم سلفا، لم يحتملوا كيف تحدق بالسفودين إليهم. لم يجرؤ أحد من أبناء مني الخنزير على سحبهما. ورفعت يدا ترسف بالأغلال، توعدت بصمت عقموا مذ ذاك ولن يلدوا. واقتادوك فظل المشهد يتقد. واجتهدوا أن تدفن حيا أنت الأبد. ظل مكانك منتصب القامة، أرعبهم. وعماك توزع أحداقا في قلب الشعب بدون حدود. أخذوك إلى الليل وهم يرتجفون، كأنك أنت تعاقبهم. لا نعرف أين دفنت، ولكن عادوا من جهة النار. غدوت وضوء بلاد النهرين الأبدي، كتبت لنا في الطين الأحمر ميثاق خلود. لا نعرف أين دفنت، ولكن نسمع صوتك في الأنهار، وبين شجيرات الرمان وعين العمال، وساعة يولد للدرب الثابت مولود. الآن لدي استفسار شرس: من خولهم يمدون يدا للمجرمين؟ تبت يدهم. ستحاسبهم كل أزقة بغداد وحزن شوارعها، سيحاسبهم قصب الأهوار وكردستان. وأنت فأنت الحاكم يومئذ، أنت النخل وأنت بلاد النهرين. الليل طويل ومقاهي دجلة نائمة، و
والنهر يحدق يا نائم يا نائم في المجهول بلا عينين. وستمطر يظهر قبرك من بين العشب وتنزل قطرة طل خصيصا أبدعها فرح الفجر تعوض بؤبوع عينيك الحالمتين. نقف الآن بإجلال، ليس لأن الفولاذ شيوعي، ليس لأن مكانك يزداد شموخا، ليس لأن غيابك يشتد حضورا، ليس لأن ولكن حين استفردت وقد سال على وجهك بؤبؤ عينيك ازددت يقينا وأدرت عماك المبصر للشعب بدون حدود. جلالة الكبش على سمو نعجة على حمار بالقدم، وتبدأ الجلسة بالنهيق لا ولن ولم، وتنتهي فدا قصاكم سيدي والدفع كم، ويفسخ البغل على الحضور حافريه لا نعم، وينزل المولود نصف عورة بنصف فم. مبارك مبارك وبالرفاء والبنين أبرق لهيئة الأمم. أما قمم كنب على كنب أبو كنباتكم على أبيكم، جائفين قمة من الرمم، وعنزة مصابة برعشة التاريخ بالت وسط القاعة في عجب وهزت ذيلها وغادرت على قدم، واستعر الهتاف كيف بالت هكذا، وحللوا ومصمصوا ومحصوا وشخت الذمم، وهبلتكم أمكم من أجل هذا قيامة العذاب والطوفان، والخراب أمدم غطى التراب وغطى الثرى جميعه ما كان دم. قمم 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 معزى غنم مضرطة لها نغم، تنعقد القمة لا تنعقد القمة أي تفو على أول من فيها إلى آخرها من الملوك والشيوخ والخدم. شنو أطيب من أذيتك؟